الانسان شحال هادي كان بخير وعلى خير مع داكشي ديال المقايضه. عندك بطاطا وخاصك مطيشه، كتهز معاك شوية ديال البطاطا، كتمشي للسوق كتلاقى مع شي واحد عنده مطيشه وخاصها بطاطا، هاك ارا، ترجع للدار طويجين بخير وعلى خير. اما عطى الانسان ناض قال لك بلاتي غادي نخترع الفلوس وغادي نخترع الملكية وغادي نخترع الشركات، وشوية غندير الشركات العالمية، وشوية غادي ندير البورصه، وشوية غنولي انا مريح هنا فين وخدام، شوية كيطيح الثمن وكيطلع الثمن. علاش؟ حيت قال لك واحد الخبر بعيد ما شي 6000 كيلومتر ولا 8000 كيلومتر اثر عليك هنا فين، شبينا وبين هذيك الدولة اللي بعيدة عليا ب 6000 ولا 8000 كيلومتر باش تاثر عليا. شاد ال plan هذا، شاد السوق هذا اللي ولينا خدامين فيه داير بحال هكا. ولكن هادشي اللي عطى الله، ولات الهضرة والاخبار وداكشي ديال الصحافة وداكشي ديال الهضرة ديال الرؤساء والهضره ديال الرؤساء ديال الشركات والهضره ديال كذا كتاثر لك على السوق. انت المواد الاولية راه عندك، الخدامة راه عندك، انت راك بخير وعلى خير في بلادك، ولكن حتى شي واحد الحاجة وقعت بعيدة عليك قال لك كتاثر عليك. ما ال plan كيفاش حتى داكشي ولا داخل في بعضياته. واسمع معايا دابا اخر ما كاين في هادشي ديال العالم ديال البورصة والاعمال والاسهم وكذا. كتعرفوا الرئيس ترامب ياك، عنده واحد المجموعة سميتها مجموعة ترامب للاعلام والتكنولوجيا. مال هاد المجموعة هذه خرجت مؤخرا واحد l'application شنو سميتها؟ سميتها Truth API. اشنو كدير في هاد l'application هذه؟ كتدخل كتشترك فيها تقريبا ما بين، ماشي كنهضروا على 100 دولار ولا 200 دولار الشهر، كتشترك ما بين 60000 حتى ل 100000 دولار. بطبيعة الحال الشخص عادي ما غتدخلش تشترك، كيدخلوا الناس اللي كيديروا هادشي ديال التداول، الشركات وكذا وداكشي. ودابا الواعره هو انه انت كتخلص هاد الفلوس كاملة، هاد l'application راه باقا تعطيك شي حاجة حصرية، كتعطيك واحد الحاجة اللي هي موجودة. غير هو علاش كتلعب لك هاد l'application هادي؟ كتلعب لك على الوقت. ركز معايا مزيان. دابا كما قلنا شوية الهضرة ديال الرؤساء والشخصيات المهمة في العالم راه كتغير الاسهم وكتغير البورصة وكتشكل واحد الفارق في السوق ديال الاموال. فتخيل معايا انت تكون كتوصلك الهضرة مثلا ديال الرئيس ترامب والهضره ديال دوك الشخصيات في البلاصة فين كيقولوها فين توصلك، ما كتسناش شي صحافة كتاب ولا شي صحفي يكتب هنا ولا شي جريدة تكتب هنا، فين في البلاصة كتوصلك هذيك الهضرة. فانت في هذوك بضعة الثواني وراك درتي لاباس، يا اما بعتي يا اما شريتي في الاسهم ودرتي فليسات. في الوقيته اللي واحد مازال معول على الصحافة باش انها تجيب ليه الخبر باش يدير تحليل السوق وكذا، انت راك قضيتي الغرض قبل منه. فهادشي اللي كدير هاد l'application هادي. وبطبيعة الحال الا كنتي من دوك الناس اللي عندهم ديك العقلية ديال كيشوفوا شي واحد مسكين يوتيوبر كيدير واحد الخدمة وكيمونطي وكذا وكيقول لهم شوفوا لا بغيتوا تشوفوا هذا المحتوى هذا قبل من الناس كاملين، خلصوا واحد 5 دولار في الشهر، كتبدا تقول حتى شكون هذا اللي يمشي يخلص ليه 5 دولار في الشهر. فبطبيعه الحال غتقول هنا فين شكون هاد الشركة الحمقى اللي غتمشي وتخلص 60000 دولار ولا 100000 دولار في الشهر. لا سيدي، في الوقيته فين كنسجلوا هذا الفيديو هذا وراه déjà 10 الشركات مشاو شراو هذا الاشتراك هذا. يعني هاد l'application هادي راه في هاد الوقيته هادي دابا راه كتدخل ما بين 600000 دولار حتى المليون دولار الا كانوا هاد الشركات هادو دخلوا كما كتقول هاد l'application هادي. وبطبيعة الحال لانني انا مول الحانوت غنعطيكم واحد المثال بجوج موالين الحوانت باش تفهموا مزيان هاد l'application هادي ولا هاد الخدمة هادي اللي خرجت هاد مجموعة ترامب للاعلام والتكنولوجيا كيفاش كتخدم. تخيل معايا جوج ديال موالين الحوانت، واحد فيهم ساق الخبار بلي الشركة ديال الزيت غادي تصدق زايدة غدا واحد الدرهم ولا جوج مثلا في الزيت. الشركة ديال الزيت بطبيعة الحال قالتها مثلا في الفيسبوك. هذاك مول الحانوت الاخر ما عندوش فيسبوك ما ساقش الخبار، هذاك مول الحانوت مشى دبر على واحد stock جاب وحطو الصباح الغد ليه خدام كيبيع، الا كان كيربح درهم في القرعة غادي يولي يربح النهار الاخر جوج دراهم. هذاك بطبيعة الحال حتى النهار الاخر عاد غادي يسيق الخبار معطل ما غاديش يربح بحالو. فبحال هكا هاد l'application هادي ولا هاد الخدمة ديال Truth API هادشي اللي كتبيع، ما كتبيعش لك اخبار حصرية، ما كتبيعش لك شي حاجة ما كايناش، ولكن كتبيع لك الوقت، كتبيع لك واحد الثواني معدودة، في حين ان الصحافة تكتب انت تكون قضيتي الغرض هذيك الساعة. وشوف معايا دابا هاد العالم كيفاش كيخدم. دابا انت مريح في البورصة، بعتي وشريتي ودخلتي مع شركات اخرين، حطيتي فين فلوسك ومن بعد رجعتيها وانت ما مشيتي ما شفتي هذوك الشركات ما حتى شي حاجة، فقط لانك سقتي الخبار بكري، لانك مشترك بواحد ما بين 60000 حتى 100000 دولار وكتعرف شنو كيقولوا الرؤساء في الوقيته قبل ما يجيبوها لكم مالين الصحافة. شوف على عالم كيفاش ولينا عايشين فيها صاحبي.